عنصر إيران، عنصر من أمن السياسي موجود بين إيدينا المقاومة. بده يحكي لنا عن الإيرانيين الموجودين في الجيش وكيف إذا ما قتلوا العالم عم يقتلوهم. يلا هات لشوف احكي. والله إنه في عالم موجودين إيرانيين بالجيش. أول شيء لنا اسمك الثلاثي وشو رتبتك؟ أنا الشرطي حسام حربي. أيوه. عنصر السياسي. من جسر الشغل. ومن وين أنت؟ تابع لمين؟ تابعين لفرع إدلب. لفرع إدلب. أشو اسم أبو عمر؟ اسمه الكامل. أشو رتبته؟ رياض الشيخ أبو. رتبته؟ مساعد أول. مساعد أول. هو رئيس مفرزتكم مساعد أول اسمه رياض الشيخ عمر. أنت من وين؟ أنا من جبل المسيتي. نعم. أشو رتبتك؟ كليتنا واحد والله. إن شاء الله، إن شاء الله كلياتنا واحد. وهاي هويته. هون عم بيحملون هويات مدنية، ما عم بيحملون هويات عسكرية مشان يدخلوا بين العالم والعالم ما تعرفون. شو بتعرف عن قوات الباسنج الإيراني؟ وين متواجدة في سوريا؟ وشو عم بتساوي بالجيش؟ انه في البعض منا موجود بالجيش، في البعض منا موجود بالجيش. بأي مناطق؟ من شوي قلت لي بالشام. بالشام. بالشام، بحلب، حمص، لا تأي جبلي، بانياس، طرطوس، عد. أكثر شيء بالشام وفي بحلب. بحلب، بحلب مشان يقمعوا المتظاهرين إلا مشان يتسلوا مع العالم. مشان يقمعوا المتظاهرين. نعم. وأشو بيسووا بالنسبة للجيش السوري؟ ما انه اذا ما بيشتغلوا معي بيقتلوه. يعني اذا العسكري بالجيش السوري ما قوس بيقتلوه الايرانيين؟ بيقتلوه. وشو رايك في رئيسك اذا عم بيجيب عالم من ايران لتقتل الجيش السوري؟ والله هاي الوضع هيك. اشو الوضع هيك؟ انت اشو رايك في رئيسك ساعة اللي عم بيجيب واحد ايراني ليقتل عسكري سوري؟ والله نظامي يعني، مو شغل نظامي. ما هو شغل نظامي الا هذا انسان خاين. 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 نعم. بشار الأسد خاين، مو؟